أعزائي المشاهدين، أهلا بكم معنا في هذا اللقاء، والليلة عندنا سهرة. مساء الخير عزيزي المشاهد، وأهلا ومرحبا بك معنا، وهذه الحلقة الجديدة من هذا البرنامج. اليوم معنا أول فنان كويتي شرع في كتابة مسلسلات الأطفال لتلفزيون دولة الكويت خلال شهر رمضان المبارك. هذه الأعمال اللي كانت بالفعل متميزة. معنا أحد طبعا كبار فنانين بالكويت، واللي هو مهندس زي اللوز. وأيضا معنا فنان ومخرج ومنتج قدم لون جديد إلى المسرح الكويتي. في البداية رحب معنا عزيزي المشاهد بالفنان الكبير علي المفيد. حياك الله أبو حسين. الله يحييك ويبجيك يا ابو شبلان، وشكرا على التقدمه الحلوه، وبالذات كلمه مهندس وزي اللوز هذه يعني. وأيضا نرحب بالفنان والمخرج عبد العزيز المسلم. حياك الله معنا في هذه السهرة، وإن شاء الله نفس الشيء تكون مهندس. الله يحييكم، ما قصرتوا، مهندس ان شاء الله. ان شاء الله تسلم. عزيزي المشاهد، طبعا ايضا رحب بضيوفنا اللي ويانا اليوم، اللي راح يشاركونا في الحوار من خلال طرح بعض الاسئله على ضيفينا العزيزين. علي المفيدي ابو حسين، في بدايه طبعا لقائنا معاك، وانا يمكن ودي اسالك، لان لما جينا نركب الميكروفون يمين او شمال فالظاهر ان عندك خبره في هذه الشغلات. بدايتك كان ودك انك تكون ممثل ولا مذيع؟ لا، انا اساسا مذيع. ما يعني بدت القضايا يعني تاخذ طريقه الى الاستقلال في سنه 60 او اخر 59. نعم. اعلنت الاذاعه عن حاجتها الى مذيعين وكتاب ومقدمي برامج وقالوا عده اشياء. نعم. فانا تقدمت مع المتقدمين اني اكون مذيع. نعم. وقعدت حوالي 20 شهر بين تدريب وفحص وتدريب وفحص على اساس اني اكون مذيع. وبعد هالفتره الطويله يعني في سنه 62 قدم عني الاستاذ موسى الدجاني تقرير قال ممكن الاستفاده منه كمذيع مسير للفترات. عقب 20 شهر. عقب 20 شهر. هذه غير دوره. نعم، دوره كبيره يعني. كل رؤساء الاقسام والمراقبين قعدت معهم على شهرين وفي استراحه بالنص. نعم. فاخذت وقت كبير. فأنا متعجب الحين من بعض المذيعين اللي مثلا لما واحد يبي يرشدهم أو يقول لهم شيء يبون على طول أنه يبي يصير مذيع ويصعد الميكروفون. بعد المدة هذه مذيع مسير للفترات، وقعدت فترة طويلة. بعدين أعطوني هذه برامجنا، وبعدين أعطوني موجز، وكان يومها عندي عيد. هذا أي يوم؟ أي سنة قصدي؟ سنة 62 إلى 63. وبعدين أعطوني برامج. نعم. فمن خلال البرامج كنت اخذ الماده العلميه اللي هي ركن البيطره، ركن التثقيف الصحي الى اخره. اخذ الماده العلميه واعمل لها ادابتيشن، كتابه دراميه، واسويها تمثيليه نفس الموضوع، بدل ما يجي الدكتور يقعد يهذر نص ساعه بروحه، فاخذها وسويها تمثيليه وذيعها ضمن البرنامج. نعم. فشاركت في التمثيليات اللي انا اسويها مع الممثلين وغيره. سمعوني المخرجين ودخلت في التمثيل الإذاعي ثم التلفزيوني، ثم دخلت إلى مركز الدراسات المسرحية سنة 64 عندما أنشئ. نعم. وأخذ مسار التمثيل بشكل طبيعي، وأنا لا أشعر أني أنا دخلت التمثيل ولا أنا أدري. نعم. وهكذا تجدين قدامك شبروح وقحطة والادوار ودراكولا واخر شيء يعني. ماجد الشطي قال انه في بدايتهم يعني لما على اساس انه هو يصير مذيع، فيقول جميع الشغلات سويناها في سبيل ان احنا ممكن يعلمونا ونقدر نوقف قدام الميكروفون. نعم، حصل معي انا يعني انا تعلمت قضيه المنوع. يعني هم عملوا لي تستات صوتيه وفحص كثير. مع ذلك كان عندنا رهبه. كانت قضيه المذيع مو قضيه سهله تعالوا قاعد. يعني انا اتذكر الله يرحمه حمد المؤمن ومحمد سوان كان مراقب الموسيقى، وسليم اسماعيل الله يرحمه نائب المراقب العام. لما جيت بيعمل اعداد البرنامج من الصبح للساعه 12 كما كانت الاذاعه سابقا. نعم. فلما وقفت على ريولي كانت تنتفض، ثبت ريولي ومسكت الورقه وقلت مع اني حافظ، ومع ذلك وقعوني بخطا. شنو اثناء ما انا اقرا طفوا الليتات علي، فيبون يشوفون شلون اتصرف. وهذه قمت لما يصير عندنا دورات حاليا واكون انا يعني مدرب فيها ويطلب مني المساعده في قضيه الدورات اعملها.
فهم طفوا الليتات، استطعت اني اتصرف. ناسب سيداتي وسادتي لهذا الخلل الفني، وسنواصل معكم قراءة البرنامج بعد قليل. وتصرف يعني في تصرف، يعني كانت قضية المذيع مو تعالوا تفضلوا. إذا عزيز المشاهد، يبدو أن فعلا الإذاعة دائما هي انطلاقة النجاح في كل الأعمال. حتى أيضا الفنان عبد العزيز مسلم كان بالإذاعة ويا يعني زملاء الحقيقة من البداية، عمل في المجال الإذاعي، كان طبعا ممثل في السابق. لكن الفنان عبد العزيز مسلم، هل الوالد عبد الله المسلم وعبد الرحمن المسلم عمك هل لهم دور كبير في توجيهك لهذا المجال؟ هل كان لك الباب للدخول في المجال الإعلامي وخصوصا في المسرح؟ طبعا الوالد كنت اروح وياه التلفزيون وانا صغير، كانوا بوجود عمي ابو حسين، يعني كان هم موجود. كان في ابن الصياد سنه 69 يمكن اعتقد كذي، كان في طفل غايب، فدخلوني، كان حظي ان اول حلقه تصوير، فقالوا مين؟ كان الله يرحمه حمدي فريد المخرج، قال ده مين الولد ده؟ قالوا لا ولد استاذ عبد الله مسلم. يا ابني انت تقول كذا؟ قلت له اي اقول. فطلب مني كذا جمله اقولها، قلت له زود بعد من عندي، صار نسوي علي. ومنها صار 30 حلقه، ومنها وراها بعدين شبروح شاطر حسن ويا عمي ابو حسين ويا احمد مساعد ومجموعه كبيره من الفنانين. اللي اقدم مني في المجال الاخ حسين مفيدي، ومن عقبه العقل استاذ عبد الرحمن عقل. وكنت بالاذاعه يحطوا لي كرسي، يعني الاذاعه القديمه كرسي، واوقف وامثل واقول، بس ما اعرف اقرا الجمله، بس ما معناها حافظ ونغزون يلا قول كذي. اي بس قبل في شغله يمكن عمي ابو حسين يا ريت لو يقولها، لما تصير غلطه لازم نعيد الحلقه من اول. في التلفزيون كان عندنا الصعوبه هذه، فكنت انا كريكر شوي يعني. على اخرها الله يرحمه مالت حلمي الادهمي الله يرحمه. نعم اتذكر، يعني هو الاستاذ عبد العزيز مو قضيه كريكره، كان نزغه، يعني يضيف جمل ويقول اشياء اكبر من سنه. فعلا كان يعني احنا تفاجئنا فيه وكنا سعداء بوجوده معنا. فكان عندي صديق الله يرحمه في الاذاعه حلمي الادهمي، من المخلصين للعمل الاذاعي، كان يبلغ الممثلين وغيرهم، ممثل ويانا كان. فيبدا معانا والعمل كله كويتي، فكتبت دور مخصوص حقه، اكتب الجمله بالمنكوس، يعني شلونك تبدا بالكاف وبعدين النون والى اخره ويقولها. او احيانا اعطيه جمل يعني عبود ياكل اللحم ني، بما معناه يعني ان هذه مثل ما يقولون كلمه السر، فهو يقولها عبود ني لحم ياكل باللبناني يقولها. فمره كان المفروض انه يتيممون عليه الصغار فيلعوزونه لانه مساعدي وهم جماعه الخير واحنا الاشرار وهو مساعدي انا. فكان الظاهر لك عبد العزيز يشوته في بطنه بريوله، طاخ طاخ، كل شيء يشتكي لك شو هيدا جايبني مع هذيلا كذا كذا. وبعدين فانا عبد العزيز ما نقدر نستغني عنه فعلا، ويعني كان محرك ويانا وغيره. فقلت له يا استاذ حلمي هذيلا يهال ولازم تتعلم. قال ولك عم بيضربني في بطني وما ادري شو. قلت شو اسوي له يعني؟ تعال. يبدا في مشهد مضاف حلقه 14 كويس، كنا يعني ماشيين فتره. الان اوديك في مكان ما يشوفك فيه اي انسان. طم وراح غيبنا عن العمل وراح بيته. انتهى الفعل. استمر الاخ عبد العزيز. في شغله انا بقولها طبعا حق المشاهد، حضرتك قلت انه هو نزغه، ولكن يمكن عبد العزيز المسلم على خشبه المسرح والادوار اللي احنا نشوفها يعني فعلا انك انت كذي وايد حركه، ولكن بالحقيقه يا دوبك يلا تسمع صوته يمكن بالسلام يلا والبا يسلم، يعني بالصجيه غير. لا صجيه غير، لا صجيه اعلى خلق وانسان مؤدب جدا هادي، ومثل ما تفضلت يعني يا دوبك صوته ويحترم الصغير والكبير. نعم. لكن قضيه التمثيل هذه شغله ثانيه يعني.
الحين احنا فصل الصيف، وعاده يعني الاوادم ممكن يعني يربطون اجازاتهم في الصيف على اساس انهم ممكن يسافرون يقضون الصيف برا الكويت. تعتقدون ان فعلا الحين العروض اللي تنعرض يعني لا زال بما ان زمن دراكولا لا زالت تعرض في اقبال على المسرحيه؟ سلام، ان شاء الله احنا ابتدينا طال عمرك بال 95 في مصاص الدماء. نعم. يعني اول من افتتح الموسم الصيفي في الكويت. نعم. وكنا الوحيدين بالساحه الفنيه، فعرضنا كانت كل عروضنا كومبليت، يعني اللي يبي حق نفس اليوم ما يحصل، يلقى حق يومين ثلاثه. نعم. كنا خايفين انه ما حد يجي بالفعل، ولكن مشت معانا. الصيف اللي بعده البيت المسكون عرضناها الصيفين ورا بعض، يعني لان استمرت سنتين المسرحيه. بالصيف بالعكس لا رواد ومنفس يعني، وبالعكس انا اعتبره موسم، يعني موسم اهم من شهر 10. موسم انك تعرض مسرحيه جديده. نعم. ولا تعيد؟ لا جديده. جديده. الحين احنا اللي مضايقنا شنو؟ احنا سلام ان شاء الله لما نفتح الموسم ب10 يدش رمضان ويدش العيد، هذا موسم ثاني. لكن اذا متى ما ابتعد العيد عن شهر 10 راح يصير في الكويت موسمين مسرحيين. لكن الفتره الحاليه الموسمين الحقيقيين اللي هو شهر 1 عشان ما ينكسر العرض. فمن العيد هذا موسم، وبالصيف موسم يعتبر. يعني مثلا تقدرين تفتحين ب6 تنتهين ب9. بعدين تفتحين مثلا بشهر 1 بشهر 4 بعد الامتحانات الثانويه العامه صادف قبل محرم الانسان قبل الامتحانات. فبس هي فيها مشكله واحده بالنسبه للفنان، مزعجه العمليه. شهر 1 الجو بارد، يعني على المسرح الواحد يقول يحس براحه. الحين العمليه متعبه، يعني احس بقتي، فكله ماي وثلج. معليش منه مع ذلك يهول بروحه ويسوي سواد يضحكنا احنا كممثلين ربع يضحكنا، فما بالك الجمهور يعني. لا طلعت معك حرق ما حرق، حار ما حرق، لما يصعد الخشبه كله ينسى. ينسى نفسي اكيد. ما ادري عفوا ابو حسين، العمل المسرحي الاخير هو اللي اثر على صحتك؟ لا، هو انا كان اساسا عندي افتاق شوي، يعني كان في عوار وغيره، لكن المسرحيه هذه كان فيها صحده ونزله وغيره، حركه زايده. وكان الاخ عبد العزيز ما قصر، يعني عصرنا عصار في البروفات، عصار شديد. ان كنا في رمضان نعمل بروفه نحضر بعد الفطور بساعه ساعه ونص، ونستمر الى السحور، احيانا ما قبل السحور بشوي، وكثير من الاحيان الساعه 8 9 الصبح نروح البيت ثاني يوم. فطبعا هذه كان لها اثر كبير يعني في قضيه الصحه. ما ادري ضيوفنا اذا حد يحب يسال ايضا فنانين. نبتدي فيصل حسين حسن عفوا من جريده القبس. اهلا وسهلا. ارحب بالاستاذ علي المفيدي. اول مره كان بالاول كل الاتصالات بيننا، يعني في مثلا في اي موضوع مثلا تحقيق برايه، فدائما اصواتنا نعرف بعض بالصوت، بس اول مره نلتقي يعني. سعد مبارك يا سعد. ارحب بالفنان عبد السلام. اهلا وسهلا بك. سؤالي يا ليتك تدني شويه فيصل من الميكروفون بس. الميكروفون شوي. عيد الكلام. تفضل. سؤالي للفنان عبد العزيز مسلم. ما في شك ان انت يعني كانت لك الرياده الاولى في دخول مسرح الرعب المسرح الكويتي، هذه ما عليها خلاف. لكن ان لاحظنا يعني ان انت ما استثمرت هذه النقطه او الميزه اللي انت استحدثتها بالمسرح، ما استثمرتها فكريا بل استثمرتها تجاريا. يعني قد تضرب لي انت مثال تقول لي الغرب قاعد يقدمون رعب من زمان وكذي، يعني معروفين ألفريد هيتشكوك ولا يعني الافلام الرعب اللي نعرفها، لكن نترك افلام الرعب التجاريه وناخذ افلام الرعب اللي هي يعني الافلام المعروفه والعالميه. هي تركز على الرعب لكن بطريقه فكريه يستفيد منها المشاهد. ومثل ما يعني حتى في افلام رعب الاطفال يعلمون الطفل شلون يتعامل مع الرعب، مثل ما حدث في فيلم وحيد في المنزل لما اللصوص دشوا عليه، عالجوا موضوع لكن مو بصوره يعني اثاره، عالجوه بصوره كوميديه، علموا الطفل شلون يتعامل مع التعامل مع اللصوص، وهذا يعتبر رعب. فهذه ناحيه. والناحيه الثانيه ان انت يعني متهم ان انت تستخدم مسرح الرعب
فقط للرعب. والدليل أن لما عدت تعرض مرة ثانية حتى في الإعلانات اللي كانت تطلع بالإذاعة أن أنت قلت زادوا الأشباح، فإذا أنت يعني تقصد أن أنت تقدم رعب فقط يعني لا غير. بس تفضل. بالنسبة لمسرح الرعب اللي أنا قدمته، في السينما في العالم في مسرح رعب، ولكن على مستوى المسرح ما في شيء اسمه مسرح رعب في العالم كله. يعني يعتبر يعني يشرفني ان انا من مجموعه اسره مسرح السلام، وكل من حط ايده في سلسله مسرح الرعب انه يعتبر مسرح الرعب مو بس في الكويت ولا في الوطن العربي بل على مستوى العالم ما في شيء اسمه مسرح للرعب. هذا ابتكار جديد. هذا واحد. ليش عيل سميتها مسرحيه الرعب؟ هي الاساس طال عمرك اسمها المسرح الادريناليني نسبه الى هرمون الادرينالين. انا سميته اطلقت عليه اسم مسرح الادريناليني، واخذت الامتياز في مشروع تخرجي. كان يدرسني الله يذكره بالخير الاستاذ حسين مسلم عميد المعهد العالي في المسرحيه، وحصلت على امتياز الفول مارك اخذتها عنده في نظريات الاخراج وفي النظريه هذه. يعني كل ربعي قدموا مشاهد اخراج، انا قدمت نظريه جديده للمسرح. فاحب اوضح انوه ان في العالم كله ما في شيء اسمه مسرح رعب. انا المسرح الرعب هذا طالع من الكويت. هذه نقطه. انا بس ممكن اسالك سؤال. شنو من المسرحيات اللي انت حضرتها من مالت الرعب؟ هي بالكويت؟ اي كل مسرحياتك تقريبا. اللي هم يعني حدد لي اياهم. بيت المسكون ومصاص الدماء. انت تتكلم عن مصاص الدماء. انت تقول ان المسرحيه يعني ما استغليت انا من مضامين، يعني سويت الرعب لاجل الرعب. مصاص دماء شو تتكلم عنه انت من وجهه نظرك يعني؟ شو اللي شفته فيها يعني؟ انه شو اللي شفته انه بعيد عن مسرح الرعب؟ انا بالذات اللي هي مسرحيه مصاص الدماء هي اول مسرحيه رعب انت قدمتها. نعم. كان بالفعل تركيز يعني على الرعب فقط لا غير. ايش؟ لا الماده الحواريه اللي انقالت في المسرح. يعني اذكر لي، عطني دليل على اتهامك، عطني دليل. مو اتهام، لا مو اسمع الله مو اتهام. لا ابي دليل، انت ناقد يعني ابي دليل على اللي ان احنا نستغل الرعب لاجل الرعب من المسرحيه نفسها عشان اقدر اناقشك باسلوب علمي. انا قلت لك دليل بسيط جدا ان انت لما حطيت اعلان اعاده المسرحيه، لا خلي الاعلان، قلت زادوا الاشباح. زين، لا كلمني عن المسرحيه عشان يعني انا اناقشك، لان انا ما اقدر اقول لك المسرحيه هي يعني اللي قاعد نشوفها احنا يعني قصه يعني اجتماعيه يعني. هذه اي وحده؟ اللي هي البيت الاخيره زمن دراكولا. اي نعم. انا قاعد اكلمك على زمن دراكولا. اي احنا ما نرد لمصاص الدماء. لا الرد اذا تبي الرد كيف على اي وحده؟ انا اقصد زمن دراكولا. اوكي ماشي. شايف؟ بس انت شفتها مصاص الدماء للامانه؟ اي شفتها. بيت المسكون كلهم شفتها. حلو. بس قبل لا اكون بعدين انت قلت لي ناقد، انا مو ناقد يعني. لا مو مشكله. بس انا انقل لك وجهه نظر وصلتني يعني، او انا اشوفها يعني. لا انا برايك يعني، انا اشوف اللي صارت انه يقولون وما يقولون، انا ما احب لا انا ما اقول لك يقولون، او يعني وجهه نظر تنقال. زمن دراكولا انا ما ابي يعني ادافع عن شغلي، اقول لك والله شنو يهدف وشنو يرمز، انا متروك للناس. بس هذا العمل مقدم الى مشروع جائزه الدوله في المجلس الوطني للفنون والاداب، ومرشح لاكثر من مهرجان. هذا كله اقدر اقول لك اياه، ما في شك. اي فما في عمل زمن دراكولا. اي نعم. فكنص مقدم يعني مرشح ان شاء الله عند جائزه الدوله من خلال مسابقه المجلس الوطني للثقافه والفنون والاداب. ما في شيء يطلع عندنا من اجل الرعب، يعني انا اذا بخوف الناس ما راح ينجح، الناس ما اعتقد راح تجي. يعني ما عندي النظره هذه ان انا اخوفها، ولا المسرحيه يعني تاخذ لها مثل 3 ساعات عرض انك بس بتخوف، راح تصير يعني اعتقد فاشله يعني. اسمعني شوي برضه. بالنسبه لزمن دراكولا يعني كموضوع انا اتكلم عنه. اول شيء تاكد تماما ان احمد انا مشترك فيه، لابد وان اقراه بدقه تامه بالذات المسرح. يعني ما اوافق على اي مسرحيه يقولون هاك وتفضل امشي اشتغل. لان خلال الموسم تعرض عليه 4 5 6 مسرحيات، قد اختار وقد ما اشتغل ولا واحده. زمن دراكولا فيها موضوع قوي جدا ومواضيع مختلفة. أولا إذا أنت بتطالعها كموضوع إنساني شامل للعالم كله مقبول نقطة هذه.
كموضوع اجتماعي، قضية زوج وزوجته وكيف لازم يعيشون غير متواجدة ومتوفرة وبأسلوب علمي دقيق مكتوب. لما تنظر لها بصورة أعمق تجد أنها ترمز إلى وطنية كبيرة. يعني قليل ما تجد مسرحيات بالصورة الرمزية تؤكد وتطالب بأن الإنسان يجب أن يكون، وبالذات الكويتي في هذا الوقت، لابد وأن يكون مخلص شديد الإخلاص لهذه الأرض. هذه من الناحية الموضوعية اللي أنا أتكلم، وليس أنه موجود من الرعب من أجل الرعب، هي ذات مضامين كبيرة. وفي نفس الوقت عمل في مسرحية أن يكون فيها مثل ما يقولون تمسك العصاية من النص، فيها لما يجي ناقد يجد الناقد ما يرضيه. شنو اللي يرضي الناقد؟ أن المسرح هو الفنون، فيها فن تشكيلي وفيها كلمة قصة وفيها إضاءة وفيها موسيقى والشاملة لكل الفنون. النقطة هذه موجودة. النقطة الثانية لابد وأن تكون جاذبة إلى الجمهور، وإلا أنا ممكن يسوون كثير مسرحيات ذات مضامين وذا والنقاد يا سلام هذه ماكو أحسن منها، لكن تعرف يومين وتغلق الباب. هذه إذا مش مسرحية. المسرح نصه جمهور، وكل الباقي اللي ذكرت اللي هم الملابس والمكياج والإضاءة والموسيقى والفنون التشكيلية وغيره النصف الآخر. فلو ما ينص الجمهور أصبح ماكو فايدة. فهذا اللي حنا اللي أقول لك إن أنا عندما قرأت النص وجدت فيه هذين الشيئين، كناقد راضي وجاذبة للجمهور الموضوع الثاني. عفوا ابو حسين، يعني ليس دفاعا عن الاخ عبد العزيز. لا انا اتكلم دفاعا عن عمل انا اقول انا مشترك فيه وعارفه. الكلام اللي بقوله ليس دفاعا عن الاخ عبد العزيز، انما ايضا يمكن عندما فكر بالرعب اللي هو طبعا يجذب الناس وخصوصا الاطفال كانوا متخوفين، لكن في العمل الثاني اللي بعد البيت المسكون قالوا له ما في شيء يخوف، يبون اكثر. نعم. الاطفال هالايام يبون اكثر. احنا في الاعلان بالتلفزيون لما نزلنا في شهر واحد تطلع جمله للكبار فقط. وهذا السؤال انا اللي سالتك اياه. نعم. قلت لك يعني هل هذه العباره التزموا فيها اولياء الامور، وشفت ان اللي موجودين جمهورك اطفال او اكثر؟ اولا احنا ما حد طلب من عندنا اي جهه مسؤوله في الدوله ان نحط الجمله هذه، ولكن هذه احنا من عندنا. احنا من ابتدينا في مصاص الدماء كان على شباك التذاكر ان هذه المسرحيه للكبار فقط الجمله، ونقول للناس كذي، يقولون الحين عيالنا ما يخافون، قلنا ممنوع ما حد يدش. هذا اول ما ابتدينا بال 95 صح. هذه انا قلت رحت البيت ولا عند الوالده، ترى ام فلانه جت اليوم تبي عيالها يدشون، هذه صارت واسطه. اذا الواسطه خلوها حق اشياء مهمه، حق مسرحيه ترى ما تسوى، واللي ترجع واللي تدق والبيجر. لان لا تنسى العباره نفسها تعتبر وترغيبنا شو اللي ايش حقه مانعين. هي مو سياسه يعني كل ما هو مرغوب كل ما هو ممنوع مرغوب، بس هي بالفعل انا كانت تجربه جديده، فما ادري شنو اثرها انا على يمكن تعمل شوك معين بالنسبه للطفل. بعدين انا ما ادري شنو السنه العمريه، يعني هي تجربه نظريه كانت هي انه ينفرز هرمون الادرينالين اثناء عمل مسرحي لمجرد مره لوجود لعمل عدم استقطاب سيكولوجي داخل جسم الانسان، مما يعود في جلب المعلومه انها تدخل دون الرجوع للفكر الذهني اللحظي. يعني بمعنى اوضح بشكل شعبي، انا بالمسرحيه قاعد اطالع معنى معين، قالوا كذي لا يقصدون شيء، مجرد اني فكرت معناته طلعت من الموضوع. اوكي، وكانت الوسيله في المسرح للتاثير اللي هي العين والسمع، اشوف واسمع، بعد ماكو شيء غيره. هذه التجربه النظريه الجديده للمسرح اللي هي اشوف واسمع وتعمل تغييرات داخليه بالنفس بالجسد نفسه. فعندما يفرز هذا الهرمون من الغده الكظريه في طبعا الهرمون هذا اللي يفرز يمكن ربع حبه العدس،
ولكن شوف شنو المنفعه اللي منه تطلع. تعمل يعني للانسان المتفرج يكون سيكولوجيا غير متزن، يعني مو بحالته الطبيعيه، فجميع المعلومات تتخزن دون رجوع للعقل اللحظي. فلما يطلع يشوف حس شاف كم كبير بس بدون ما هو يحلل، دون اخذ موافقته انا انه موافق ولا مو موافق. فللامانه هذه يمكن اول مره اقولها، دائما جمهور مسرح الرعب ما يجيها مره واحده، لازم يجي 7 6 8 مرات. نتيجه انا يعني للحين قاعد ادرس العمليه. بس انت قلت عبد العزيز انك انت ما راح تكرر هذه المسرحيات مره ثانيه. صح، لان اصابك ارهاق وتعب مسألة التعب والله تعب. لأن تعب يعني تعب. انا اوضح النقطه، ما بخاف اخذ وقت البرنامج بس بشكل سريع. المسرحيه العاديه التقليديه اضاءه نص ساعه تشب بيضه، بعد تطفي دقيقه يغيرون ديكور يشبون نص ساعه. احنا عشان اضاءتنا مالت المسرح قعدنا اسبوع كامل حط احمر اخضر. احنا بالمسارح مثلا بعض المسارح يقول لك احمر، احنا الاحمر عندنا 10 درجات، اي درجه من الاحمر تبي نحط، وشنو الحراره اللونيه للون، فبحد ذات التفكير بالاضاءه صعب. المسرحيه العاديه ازيائها دشداشه، بيجامه نوم، بنطلون، سهله العمليه. بينما هني تفصال، وليش لبسه احمر، وش يقصد بالاحمر، هل الاحمر له علاقه بالكذا، وهذا نقصد فيه كذا. ايش كثر قعدت وانت تسوي هذا؟ بالازياء بهالازياء بالاضاءه والاحمر لا مو بس انا، متخصصين في طبعاً. عندنا لا انا شخص اي يعني ايش كثر متخصصين، يعني الازياء عندنا مصممه الازياء الاستاذه منيره الصلالي هي اللي مسويه الازياء. قعدت شهر كامل بس تصمم وتروح لبلوكات وتجيب عينات خام، ويلا بعدين راحت المشاغل عندنا انها يتم الازياء. المسرحيه العاديه ابو فلان دشداشه بنطلون خلصنا. هني للديكور، الديكور المسرحيه العاديه الذهن ما يتعب، باب كنديشه بنكه طوفه، يعني اشياء ملموسه. اي نجار تجيبه تقول له ابي قنفات، ابي ديوانيه، سهله العمليه. بينما في مسرح الرعب لازم شو المقصود من البوابات هذه؟ الديكور ينزل للصاله، في زمن دراكولا 1000 متر مربع محاوطينه كله بنيان. فهذا اخي هي مو بس الادرينالين على قولتك راح يرتفع، احنا حاجه الضغط لا والله بصراحه يعني انا غير التمثيل، المسرحيه العاديه التمثيل الاثنين يقعدون يسولفون مثلا هذه طقت سيف هني نار حرقتني مره في شو اسمه مطقق، اروح البيت ضريبه عفوا عبد العزيز، اضافه الى الحقيقه المؤثرات اللي هي فعلا يمكن نص نجاح العمل، المؤثرات المعبره. انا كان امنيتي ان احط اوركسترا تحت المسرح، حالنا حال المسرح البريطاني. المسرح البريطاني في اوركسترا من 50 شخص قاعده، الممثل وهو يتكلم هي تصعد معه، مثل كل ما عصب كل ما النيرف عنده صعد، كل ما هم كريشندو بالموسيقى بوم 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 معه. طبعا انا ما اقدر اسوي كذي، سوينا مع الدكتور عامر جعفر، سوينا توليفه موسيقيه مع تعاون مع طلبه المعهد العالي الموسيقيه، سوينا كورال يعلى تسجيلي. فالجمله انا لما امثل فيها على المسرح واتكلم الموسيقى تعلى معي، لو غلطه تروح عني الموسيقى اضيع، والاضاءه مبرمجه على الموسيقى على الصوت، يعني لازم ما تشب هني راح تشب هناك اذا ما خلص في وقت. واحنا مبرمجين على الاثنين يعني اي واحد اي اختلاف، وهذا دليل لو ما ادش دقيقه اللي يلبسني الملابس لو يتاخر دقيقه لانه ما اشوف بالظلمه انا اطلع عندي تغيير 30 ثانيه لازم اغير كل ملابسي. اذا هذا اللي يتاخر ولا يلها 30 ثانيه توقف المسرحيه خلاص اي غلطه. فبالتالي يعني اطلع كلي ماي كلي عرق، مو من التعب الجسدي، التركيز الذهني. فانا يعني مسرح الرعب بصراحه يعني اخر مسرحيه رعب في زمن دراكولا الحمد لله يعني الجمهور من اذكى ما يكون في الكويت. ما في مسرحيه تستمر 6 شهور 7 الا هي ناجحه، يعني هذه ما نختلف، يعني الجمهور هو المقياس. فالحمد لله. ولكن انا الاعمال الجايه باذن الله ابي ارتاح صراحه، لانه قاعد ينعكس علي على اصدقائي على بيتي، صحتي صراحه يعني راحت يعني، فابي اوقف الحين. ولكن هذا المسرح اللي احنا قاعد نشتغل فيه بعد 10 سنوات 15 سنه باذن الله يعني هالالوان راح يشار لها في هيئات علميه، يعني انا متاكد يعني. نعم. خالد الشطي، اذا طبعا خالد الشطي زميلنا
وما يحتوي يعني كثر التعريف هلا والله. وعبد العزيز مسلم زميلي بالدراسة. عبد العزيز، أنت تركت الإذاعة رغم أنك أنت مخرج بالإذاعة أو أعمالك نقول قليلة جدا بالإذاعة، واتجهت ركزت على المسرح أكثر، ما عندك وقت حق الإذاعة. ما أدري يعني، أنا ما أشوف عبد العزيز بالإذاعة. أنا ودي يعني أتمنى عبد العزيز، أنت يعني زميلي وأخوي، أحب إذا بطلت الراديو أسمع إخراج عبد العزيز المسلم بالإذاعة. المسرح ماخذ وقتك كله، ما أدري يعني. حتى التلفزيون، يعني أنت مبتعد عن التلفزيون. والله بصراحه من للامانه بدون مجاملات، انا من صارت محطه الاغاني ابتعدت عن الاذاعه لاسباب. انا لما اسوي عمل اتعب عليه، يعني انا اخر عمل اشتغلت فيه كان عمل وثائقي يثبت شرعيه الكويت واصولها برجوع الى الوثائق من خلال المتاحف البريطانيه والخرائط. كان عمل سياسي توثيقي 30 حلقه. ولي قصه اسير برنامج كان اذاعه برنامج ثاني مدته سنتين، كنت اقعد 15 ساعه مونتاج عشان اطلع الحلقه مدتها نص ساعه. اللي وقفني ان محطه الاغاني كل العالم تحط على محطه الاغاني، فما قاموا يسمعون، فانا اسوي شغل ما حد يسمعه حرام. هذا من ناحيه. بتقول لي شلون حكمت ان ما حد يسمع؟ انا من خلال اصدقائي واللي حوالي سالت، شفت ان اكبر مشوار في الكويت مدته ربع ساعه بالسياره. هالربع ساعه الانسان على طول محطه الاغاني. اللي راح البيت ما يسمع الا ايام رمضان، فتره اللي قبل الافطار بالمطبخ عشان يسمعون الاحاديث وهذا. فهني انا وقفت، ما ودي انا الاذاعه هي اساسي. انا هوايتي مؤثرات صوتيه، اسست استديوين الاذاعه، حبي انا كفني تسجيل ومونتاج بالاذاعه، يعني اعتز في مهنتي الاساسيه. ولكن لما اشتغل وما حد يسمع، هذه اللي كشفت. ولكن الان يبدو ان في قرار، احنا ما نقول محطه الاغاني ما نبيها، ولكن نبي شيء منه جدوى. يعني محطه الاغاني مو شيء مبتكر، شو اللي سوته الاذاعه يعني؟ ما هي الاغاني انتاج خاص قاعد اذاعه الدوله تحطه. الحين الدوله يعني شد الحزام في تكاليف وفي شو اسمه، فهي مو من واجب الدوله انها ترفه المواطن المقيم، يعني تحط له اغاني طول اليوم. شو مستفيدين منها؟ شو العائد منها؟ لا والله الفلوس اللي قاعد تنصرف على هذه والبث والكهرباء والاجهزه تنحط ببرامج قيمه. فهني لما توقف هذه راح البرنامج عام، البرنامج الثاني راح يقوى. فلما يقوى اكيد بيكون لي تواجد انا، يعني مما لا شك اني راح اختار. صدق ان انا يمكن اعمالي كلها وطنيه وخفيفه، بس باذن الله يعني راح يكون لي دور. اقصد برامج الهواء، انا اقصد البرامج الهواء اليوميه، صباح الخير، مرحبا. اخاف والله من الهواء، انا بالذات الهواء لا عبد العزيز، اذا كل واحد يقول انا اخاف من برنامج الهواء، ما نجرب احنا من الهواء. لانه يسلمك اول الهواء التزام. انا يعني عندي بعد ما في قشمره الساعه مثلا 8 لازم الساعه 8 انت تكون في قبلها بساعه موجود. احنا اليوم باللقاء يعني متاخر شويه، يعني مو ملتزم. ها؟ ما تلتزم يعني؟ لا مو سالفه ما التزم، بس ما اقدر دوره كامله 3 اشهر. لان انا شنو؟ الحين لان انا ضايق بالالتزام من المسرح. المسرح لما نرتبط في الزمن دراكول الحين 7 اشهر شغالين. يعني ربعي يلعبون كره، انا اخاف العب كره. الغداء ما اقدر اكثر عشان لا بالعرض لا قدر الله بعد انا اخاف. ما اقدر اكل شيء قبل العرض. الربع يدشون حداقه انا ما ادش. الناس بالاعياد تسافر، بالعطله تروح واحنا قاعدين كذي. الحين صيف العالم مسافر واحنا قاعدين كذي. فمن حبط انا من سالفه الالتزام هذه قاتلتني صراحه. ما يعني ولا اقدر اهضم حق الجمهور. اي اقول حق العمل والله بنوقف. ليش؟ الجمهور من حقه انه يطالع المسرحيه وانها تستمر. فيعني على حساب مثل وقتي وبيتي وهذا احنا قاعدين. الحين باكر عرضنا. الحين تقول لي امشي معي الحداق بنروح ساعتين، ما اروح وياك. لو شنو؟ بتقول لي امشي العب كره اخاف اطيح تعور، ما اروح العرض. لان اذا ما رحت العرض كارثه هذه يعني. فعلا هل نستطيع ان نقول ان المسرح بالكويت في الفتره الحاليه مزدهر؟ هو المسرح في الوقت الحاضر نعم مزدهر، ولكن ما نقدر نقول يعني ان مزدهر، ولا نقدر نقول نايم، ولا في وقت من الاوقات المسرح طاح في الكويت. هو المسرح
مثل المد والجزر، يصعد وينزل ويصعد وينزل. مثل يعني الاسهم ها؟ مثل البحر بالضبط، يعني في مد وفي جزر. فالمسرح الحمد لله في الكويت يعني أنا سعيد بما هو عليه. طيب حسين، تروى لي زمن دراكولا مو اول تعاون فيما بينك وبين عبد العزيز كان مسلم. مصاص الدماء قبله. نعم. يعني هذا التعاون فيما بينكم. نعم. عبد العزيز قلت انا ما راح اخرج الحين مسرحيات رعب او اقدم مسرحيات رعب، ولكن اكو مسرحيه على ما اظن 3000 سنه 3000 او هذه مشكلتها اكثر من سحر الرعب في ليش؟ التقنيات. هذه تتكلم عن اول صاروخ كويتي يروح القمر، فلازم ابني صاروخ. يعني انه متخيل سنه 3000 انه بتصير هذه قاعده فضائيه وصاروخ، ففيها تجهيزات جدا ضخمه جدا كبيره. المسرح مو عادي يعني نقعد قدامنا بخشمه بس، لا، المسرح كله عباره عن قاعده اطلاق صواريخ يعني. وزين، وليش التعقيدات بالمسرح؟ ما ادري صار انت فيني بروحك أنا. تجيب حق بس روحك، وقت. انت تجيب تروح حق بروحك الشقه اي والله. اي يعني مساعد تقول ما ابي الرعب، برجع حق المسرحيات التقليديه. إيه. كك الحين 3000 بتصير غير. لا ماني مسويها 3000 الحين، مو الفتره الحاليه. ابي ارتاح صراحه. والشقه انا شو اللي صار فيني؟ قبل اسوي مسرحياتي اسافر مصر هني واكتب مسرحيات من خلال الربع، وارجع حق مسرحيات سنه بالستينات اطالعها. عندي كل المكتبه يعني اطالع استانس عليهم بس مسرحياتي. من طحت بلندن وانا ما يشفيني. هناك 48 مسرحيه شغاله كل يوم، وانا ويا الاهل من مسرحيه لمسرحيه، مسرحيه لمسرحيه. كل ما طالع بالليل ودنا سوق كله مسرح، متاحف، كله على المسرح. اطالع شنو عندهم، اي ودي اروي جمهورنا شنو المسرح. اضافه للدراسه اللي انا درستها، عندنا احنا امكانيات كبيره من العلم اللي تعلمناه، بس مو قاعد نطلع منه شيء. ليش؟ ساعات في منتجين ما يبي يصرف، ما يبي يقط. مثل الواحد عنده ولد يعني وده يلبسه احلى لبس، وده يعني شغلي هذا يعني لازم. فلما اشوفهم هناك يعني هم هناك غواصه تطلع بحر. شفت السينما شلون نشوف فيلم واكشن وطق وهذا، تخيلوا مسرح. يعني غواصه طلعت، بعدين ما ادري شنو صار، بعدين خيول دشت وصارت معركه وما ادري شنو صار، وبعدين مدينه، المسرح صار مدينه، بعدين جامبو نزلت. شنو هذا؟ كله بالكمبيوتر. طبعا انا خذينا دورات ندش داخل ونشوف، كلها اجهزه، ولو عرف السبب بطل العجب. فهم المسرحيه لما يسوونها حق 20 30 سنه. ففي استثمار على مستوى البنوك قديش فيها شركات استثماريه تقدر تملك ناطحات سحاب تمول الاعمال المسرحيه. يجيبون مثل واحد هاوي او محب للمسرح، مثلا هذا الفنان نفرض مثل عبد العزيز مسلم هذا له السوالف، تعال يبا هذا مبلغ روح سوي، وهم ياخذون. فيعتبر استثمار، وفي بنوك صناعيه تدعم فبالفعل هناك ما في مسرح في كرسي فاضي، تحجزين حق اسبوع اسبوعين. فل المسرح يسع 2000 شخص، التذكره ب 20 دينار ارخص تذكره. ففي ايرادات، في شغل، في شيء عالمي يعني. بالتالي في استمتاع لما تقعد هناك، تستانس وناسه. يعني نقعد ساعتين، العالم لابسه بدل، شيء على مستوى. المنظمين بدله المنظم حلوها بس ودك بس تطالعه. الكافتيريا القلاص من اغلى انواع القلاصات تتقدم، مو كافتيريا بلاستيك مني وقوطي ونفيش مسرحيه نفيش وبنك حتى يبغى يصفق قط البنك انا ما عندي شيء صار ممنوع في مسرحنا، ممنوع احد دخل اكل، بنك ماكو، سجاير ماكو، ما يصير. طيب انت قلت ودك انك تنقل هذا الى الكويت من والمشكله كلها على حسابي. اي عشان كذا بغيت اقول لك تقول وتدخل فيها بنوك واستثمارات، معناته ان انا حتى في يعني مسرح مثل زمن دراكولا على حسابي كل شيء. الحمد لله ماشي الحال. بس يعني الواحد هذول مصانع كل يوم يصنعون لهم شيء. اليوم سووا هالجهاز الاضائي، قبل الجهاز الاضائي تحطي له جيلاتين ازرق احمر، يعني لون صار احمر ازرق. اذا تبين احمر وازرق تحطين كشافين، هذا تحطي له لون حمر هذا ازرق. الحين لا، جهاز واحد وهو يلون نفسه بنفسه. الحين لا، ما يحتاج تحطين 10 اجهزه، وهو يلحق الممثل وين ما يروح. انا دشيت مسرحيه ولا 8 كشافات، قلت الله المسرح البريطاني اللي يحط له 600 جهاز اضاءه بس حاط 6. لما بدا العرض ولا سووا 6 عن 600 جهاز، كلهم وين ما يمشي الممثل وراه، وغيروا الوانهم، ما شنو سووا. ففي صناعات شغاله. وهذا الجهاز مو رخيص، مثل السياره، في صغيره، في اكبر، في كشخه، في سياره فيها
مطبخ وحمام سباحه، يعني كل ما زادت الحطه صح؟ اي نعم. على العموم انا يمكن اقدر اقول ان فعلا يمكن الاخ عبد العزيز عنده طموح كبير، والحقيقه يمكن نجاح يتحقق، ولكن الاصعب هو المحافظه على هذه القمه وعلى هذا النجاح. ونتمنى ان شاء الله بالفعل ان نراك بالمستقبل فعلا كل هذه التقنيات تكون موجوده عندنا وبدعم سواء من المؤسسات او من اي جهات اخرى. ولكن انا ودي اسال الان ابو حسين، تفضل. السينما الكويتيه كان لها طموح كبير، وكانت بدات بتجربه بس يا بحر، ولكن الى بس يا بحر ووقف هذا الطموح وانتهت السينما الكويتيه. لا، في فيلم الصمت ايضا عملنا فيلم الصمت، انا طبعا ما اشتركت فيه، ولكن عندنا صعب ان احنا نطلع سينما. ليش؟ لان اذا بتسوي سينما، وطبعا السبب اللهجه، انت بتسوي سينما بيشوفونها كم مليون؟ مليون؟ مليونين؟ ثلاثه؟ ما في. الفيلم مكلف، يعني على الاقل اذا بتسوي فيلم زين تبي لك نص مليون دينار، 400,000. وين التاجر اللي عندنا واللي يقول لك انا بصير منتج وبقتل 400 والنص مليون ويحصل ما يحصل، ان شاء الله اطلع فلوسي او نصهم او ربعهم وان شاء الله اطلع فايده؟ ماكو. اذا الفنانين ودهم، لكن عطني فنان واحد عنده ربع النص مليون، هذه عطني فنان من الفنانين المتواجدين بالساحه. انا ابو حسين ما يخالف. لا اوكي صعب، بس بسويها، بس انا بزيد شغله اذا سمحت لي. المشكله السينما مثل ما تفضل فيها عم ابو حسين، لكن مشكله اساسيه اللي هي حق الامتياز. حق الامتياز تملكه الشركه الكويتيه للسينما، الشركه الكويتيه مساهمه. جيت انا سويت فيلم، انا اقدر اسوي فيلم تكلفه 50,000 100,000 باستطاعتي، وفي مؤثرات حلوه، يعني مو شرط اسوي فيلم نفس الامريكان، اسوي قصه انسانيه كويتيه وشرط اغطي تكاليفها من الكويت واربح منها. ولكن لو انا سويت الفيلم ووديته لهم، قلت لهم هذا الفيلم كم تشترونه؟ قال لي والله يا عبد العزيز نبي نعطيك بس 1000 دينار. 1000 لا والله باخذه. لو خذيته منهم ما في منافس ثاني يعرض لي الفيلم، ماكو الا جهه واحده. في البحرين كذلك جهه واحده، في قطر جهه واحده. فيعتقد لما يلغى الامتياز، واعتقد في سنه 2002 او 2004 راح يسقط الامتياز، يعني راح يصير لهم 25 سنه من حقهم هم الامتياز. راح تصير باكر اي واحد فينا يقدر يحط له سينما. ها تبي الفيلم؟ لا والله بدفع كذي. لا والله اخوي مشكور، انا احط لي سينما واعرض الفيلم مالي، ما انطره. راح يصير باكر اكثر من شركه، اكثر من دار سينما بالكويت. هذه السينمات ملك الشركه الفلانيه، هذه ملك الشركه، في تنافس. ولكن لما الاحتكار يصير على جهه واحده تقول لك والله بدفع 1000، فهي المفروض هي تنتج، لان هي تملك صالات العرض. فهي ما تبي تنتج، لان قد تكون عملوا دراسات جدوى، يمكن شافوا انها مو مجديه العمليه ولا انها تكسب. ولكن انا من وجهه نظري مجديه، والانسان يقدر يطلع يغطي تكاليف الفيلم ويربح منه. راح تكون عندنا سينما ناجحه في الكويت، لان عندنا قضايا كثيره. مشكله اللهجه ترى، اللهجه خليجيا تنجح، يعني هو خليجيا بس على مستوى مصر يعني المفروض احنا يعني تكون في سياسه تبادل ثقافي. يعني احنا مثل ما المسلسلات المصريه قاعد تدش عندنا، المفروض احنا نعطيهم اهداءات يعرضونها بتلفزيون مصري، بس انما يعرضون لنا. فبالعكس احنا تدري ان خصوصا في المسرح، مو انا عشان يعني احنا في الكويت، ولكن هذه حقيقه علميه من دراسه معتمده، ان المسرح في الكويت يعتبر رائد على مستوى الوطن العربي، باستثناء مسرح دريد لحام والاخ محمد صبحي. يعني هذول ينضمون لنا. ولا المسرح في الكويت، يعني لو عديت نجوم مصر، نجوم شباك مصر طبعا 10 ما يزيدون 10، بالكويت عندنا 20. وهم مسرحياتهم تقعد 3 سنين، يقولون 3 سنين ولكن يعرضوا بالسنه 6 اشهر، 3 اشهر بالصيف هذا وعنده كم 60 مليون 65 مليون غير السواح اللي يروحون. احنا قعدنا في البيت المسكون 2 سنين على شعب مليون، رحنا قطر يعني تعداد بسيط، ورحنا البحرين تعداد بسيط. فسنتين متواصل، ما عدا فتره امتحانات وشهر رمضان اللي نوقف فيها. نعم. فالحمد لله لا يعني المسرح في الكويت وحتى السينما احنا ننجح، بس هي الاحتكار كانت المشكله.
قبل لا طبعا اكيد الاخ احمد عندك سؤال، بس قبل لا تساله انا بسال عبد العزيز. عاده يقولون هم طبعا ولا بعدين شيء واضح في مسرحياتك ابو حسين يدور الوجوه الجديده، ما ادري اوفر يعني. لا بالعكس، خلنا من ابو حسين. لا انا اقول لك نقطه، ولو اني ما راح اذكر اسامي، لكن قبل لا يعني ندش بالتفاصيل، كان عنده مسرحيه ولا راح اذكرها عشان لا يبين، وياب لي الناس وقال لي ارجوك تكلم فلان وفلانه، وكانوا هذيل من قمه يعني هرم التمثيل اللي عندنا، وقال اعرض عليهم المسرحيه وارجو انه يوافقون. وطبعا وليش هو ما عرض المسرحيه؟ لا باعتبار ان انا امون عليهم، حكم الميانه. هي حكم الميانه وغيره، قال اعرضها. فهذا دليل على انه ما يدور يعني قضيه ان ممثلين رخيص ولا غالي ولا، بالعكس الرجل حتى حق الناس المبتدئين انا اشوفه كريم معاهم يعني. نعم. بس لما كنت في المعهد بسنه اولى، طبعا انا مثلت 69 وتميت سنوات، معروف يسموني هفه بالشارع يعني، كله مو عبد السلام مو معروف عبد هفه شاطر حسن شبروح كذي. بعدين بطلت مو لي يعني. لما دشيت المعهد ابي امثل، بس صعبه علي شلون اروح حق مخرج اقول ابي امثل، يعني مستعد اسوي اي شيء بس لا اروح حق واحد اطلب منه شيء يعني. فواحد من ربعي قال ليش ما تروح الاذاعه هناك يعني يمكن تلقى مخرج شيء. تشجعت والله، رحت وياه كان نضيع داخل الاذاعه. هذا اللي الحين انا يعني فيها والله ضعنا نبي نطلع بس نبي نطلع. حسيت بالمعاناه هذه. الفضل الله سبحانه وتعالى، ومن ثم الاخ عبد الناصر الزاير. كانت مسرحيه حق وزاره الشؤون وحق الصيف تبي تشتغل بال 84 اعتقد. فعندي صديق سعودي من جده يدرس ويانا، قلت له معود توسط لي عنده كلمه وهذا. قال لي بس تلتزم، قلت له اي التزم، ترى يقول لي ماكو فلوس، قلت له ما ابي فلوس يبغى انا اعطيهم بس خليه يبوني. بس لا تقول له ان انا قلت له، قول له عندنا ممثل زين. راح قال لي طبعا احنا ما يبون الناس ببلاش، وين يلقونها؟ انا ما ادري، عبالي واسطه، وقلت بحاكي لي احد جاب لي النص قال لي تحفظه اليوم كله وتروح. بقعد احفظ يابا الغدا، قلت ما ابي غدا الحديني دي حفظته ورحت له. الاخ عبد الناصر زاير اللي الحين يعني من اعز اصدقائي قال لي تبي تمثل؟ قلت له اي ان شاء الله مثل، انا ترى مثلت 69 مثلت شيء. قال احنا ما لنا شغل من 69 علينا الحين، قول قلت لك شو لا نبيك. خلوني وياهم. كان المسؤول الفرقه الله يذكره بالخير عبد الله عبد الرسول، مركز شباب والله، واشتغلنا وياهم. وكل يوم مني كان ويانا صالح الباوي الله يذكره بالخير، طارق العلي. كان طارق العلي بعد دوره يقول جملتين اي حليله ايامها. فبدات المسرحيه يعني انا الحين البطل، ويانا الاستاذ حسين مفيدي الله يذكره بالخير وهو بطل المسرحيه. وحسين اذا قال كلمه احنا اللي قلنا ما يسمعونا يعني، احنا كمبار شويه بروبه. فاي والله يعني انا يعني شويه من عقب حسين يعني ها لي شويه، بس الباجي اللي بطل حلجه تبي ولا اطلع برا. فقلت لما شفت المسرحيه صارت وخلصت قلت يا مسرحيه كذي تصير يبغى انا بسوي مسرح. فرحت حق الوالد قلت له يبا عطني الرخصه مالتك. كان يقول لي شوف شنو تبي انا اعطيك فلوس بس جاب المعهدك وجاب دراستك، وعن اللي تخرجت باكر سوي تبي تسوي. قلت له لا تعطيني اياها الحين، انا ما رايح له يمكن 11 بالليل طالع من المسرح معصب. قلت له تعطيني اياها باكر الصبح ابيها. شو ده انا شايف لي مكان بحولي ما شلون يعني، ومرتب مع الربع ان احنا بنسوي مسرحيه. فلما سوينا مسرح ويب دفعتي والطلبه للحين اي واحد يجيني يقول لي بمثل ما يحتاج يكمل الباجي، انا حاس فيها، حاس شنو معاناه الانسان اللي يبي يمثل ومتبهذل عدل يعني. مع انه ما شفنا عبد الناصر الزاير ولا دور ولا في اي دور. لا هلو بانكوك هي اخراجه. اول ما المسرحيه اللي انا طلعتني للناس انا وطارق العلي وصالح الباوي هلو بانكوك. فمنو يبنى استاذنا منو صاحبه عبد الناصر الزاير تعال يبي. عاد قبل يعني اذا غبنا تاخرنا يسوي لنا سالفه، الحين يبغى انتاجنا تعال. فهي حليله بس يعني له فضل في شخصيه نجاح عبيد الاخ عبد الناصر يعني هو يقول لي سو. قلت له اخاف العالم طلوع بدا مني يعني ما اضحك اسكريه. قال لي تسوي اللي اقول لك عليه وما نشغل. فالعلج والاتاري اللي العب فيها الحمد لله يعني الحمد لله. نسيت شغله. تفضل.
من الفنانات اللي انا اعتز انه مثلوا وياي الاخت هي شعيبي. هي شعيبي يعني احب اذكرها، هي الاخ جمال الشطي، عماد العكاري، عمر البكر، وكل خريجين المعهد اللي قاعد يطلعون لازم يلقون مساحه ويانا. بس صدق يعني شكلها في البيت المسكون هي- كلها مخترعه. هي عليها سوالف يعني، بس انا اعرف شلون اذا بزعلها بوق منها كاكاو، هي تجيب معها كاكاو للمسرح، اذا خذيت منها كاكاو تقعد تبكي ما تدش. تفضل استاذ حمد. والله عندي سؤالين. الاخ ابو حسين رفيق الدرب القديم، تفضل. الفنان القدير عبد العزيز مسلم، بس ارجو ان يكون في الجواب صراحه. ابو حسين، ميكروفون شوي بس عشان الصوت. ابو حسين، هل تعتقد ان المسرح الكويتي الان في هذا الزمن محلك ستوب فيما يقدمه من اعمال عكس المسرح الكويتي في السبعينات والثمانينات عندما كان هو في المقدمه في الحركه المسرحيه في العالم العربي؟ ارجو ان يكون هذا الجواب صحيح. وعندي سؤال للاخ عبد العزيز المسلم. العزيز مسلم، تحولك من اعمالك الكويتيه النص المحلي قديما اللي انت قدمته الان بيت المسكون، زمن دراكولا، مصاص الدماء، هل تعتقد ان هذا التحول اللي خلاك تتحول من هذا النص المحلي النص الشعبي الكويتي الى هذا النص، هل هي قوة التراجيديا مثلا في هذا النص، قوة الدراميكية فيها في هذا النص اللي خلاك تتحول عكس ما قدمته انت في النصوص السابقة؟ وشكرا. شكرا. تفضل ابو حسين. بالنسبة للمسرح، أنا باعتقادي أن المسرح منذ أن بدأ وحتى الآن المسرح بخير. في الستينات عندما بدأ الله يرحمه الدكتور زكي طليمات، ثم عندما انفصلت فرقة المسرح العربي والله يرحمه عمل المعهد للدراسات المسرحية، وبقت فرقة العربي وتشعبت إلى 3 فرق أخرى، صاروا 4 فرق، وكانت تقدم أعمال تذكرة بنص دينار وربع دينار، وكان الجمهور يحضرها، وكنا نشوف هذه المسرحيات الرائعة، وكان الإقبال شديد عليها، والمسرحيات لا نزال نشوفها وكأنها تتكلم ويانا عن ما نحن عليه الآن. فترة الستينات، ثم جاءت السبعينات وطلع جيل آخر من نفس الفرق ال4 وقدم مسرحيات نوع آخر من المسرحيات غير الشعبية البحتة اللي كانت تقدم في الستينات. كان فرقة الشعبي فيها الصلال والله يرحمه المسعود والله يرحمه ضويحي والنمش وغيره، وفي العربي كان النفيسي وسعد وعبد الحسين والمجموعة الأخرى اللي معاهم، وفي الكويتي كان النشمي والحداد ومجموعة أخرى، وفي الخليج كان صقر وجماعة المنصور وغيرهم وأنا والعبيد وإلى آخره. هذه الفرق لا تزال موجودة، ولكن بسبب سريان الزمن ونضج الناس اللي كانوا في البداية مثلي أنا واحد، عندما كنا نخلص من عملنا نذهب إلى المسرح ونطبخ وناكل مع بعض ونسوي بروفات. لما صرنا في سن اختلف، وكنا كل 8 أو 10 اللي ذكرتهم لك مثلا مجموعة فنانين يكونون فرقة، صار كل واحد يبي له فرقة بروحه، هو نجم يستطيع أن يشيل. ولا يزال الوضع قائم كما كان في الستينات، ولكن صار شوية خلافات في تقديم نوعيات المسرحيات اللي تحاكي
المجتمع ليس هناك أي تقصير في المسرح. ظهر المسرح ما يسمى بالمسرح التجاري، وهو ليس مسرح تجاري، هو مسرح فرق خاصة ذات صبغة تجارية تصرف من جيبها على الأعمال اللي تقدمها، بالإضافة إلى الفرق الأربع. عملية الركود اللي حصلت للحركة المسرحية نعم. سنة 84 كان قمة حصلت في المهرجانات في القاهرة في سوريا لما كنا نحضر. عملية الركود في المهرجانات حصلت، أنا معك، وكانت ليس في الكويت فقط بل في العالم العربي كله. إذا أنت تتابع الحركة المسرحية بدقة ستجد أن في فترة الثمانينات 84 85 86 يمكن 87 انتعشت فيما بعد الحركة، وبالذات المهرجانات كان هناك ركود شديد لأسباب أنا على يقين أنها اقتصادية بحتة. 100% الاقتصاد له أثر كبير، لأن الدولة لا تستطيع أن تصرف على المهرجان المكلف حتما. واللي لما يكون الاقتصاد في الكويت في ركود، أنا على يقين أن حتى في أمريكا، حتى في اليابان، حتى في البلاد العربية كلها ستجدها. والمسرح دائما مرآة عاكسة للوضع السياسي والاقتصادي والاجتماعي. وأرجو أن يكون جوابي يعني شكرا جاوبت بما عبد العزيز. اختيار النصوص يعني. يمكن اكمل على السؤال. المسرح في الستينات متهيألي كان في احتضان من الدوله للمسرح، فكانت جميع الاعمال اللي قدمت بالستينات هي من انتاج الدوله من خلال جمعيات النفع العام. اما ما يقدم بالثمانينات وطالع هم نفس الاشخاص اللي كانوا في مسرح الدوله حطوا من جيبهم وسووا لهم مسارح خاصه وانتجوا. نفس الاشخاص هم تلقاهم في مسرح الدوله، يعني مثل انا عضو في المسرح الكويتي وعضو في مسرح خاص في مسرح السلام، فكل اللي اصحاب المسارح الخاصه هم نفس الاشخاص اللي هناك. الفرق ان الان كل ما يقدم على حساب فرد، على حساب مؤسسه. هالمؤسسه ما لها اي حمايه، ما لها اي كفر، ما لها اي شيء، لو تخسر ما حد يذكرها، تنسي. فاني نطالع ان في طلبات على هالفرد وضغوط من كل جهه ويعاملونه كانه تاجر. اذا عزيزي المشاهد، كنا في لقائنا في سهرتنا الليله بين جيلين الحقيقه، جيل الاصاله وجيل الطموح، يتمثل في الفنان ابو حسين علي المفيدي وايضا الفنان عبد العزيز المسلم. احنا نقول ما ادري، شكرا لكم وشكرا لتواجدكم، وان كنت راح تبتعد عن مسرح الرعب وترجع الى ادريناليني ولا اتمنى لكم طبعا التوفيق. ابو حسين اتمنى لك الصحه والعافيه، بارك الله فيك. انا الحقيقه يعني ايضا يعني ما تفوتني اني اقدم الشكر لكم وكل الاخوه المصورين والمخرج ومعد البرنامج وكل من ساهم في تقديم هذه الحلقه، ان اعطتنا احنا فرصه انا وزميلي وولدي وحبيبي عبد العزيز المسلم ان نلتقي مع جمهورنا ونتحدث معاهم ونكون سعداء في وجودنا معاهم، وان شاء الله ما نكون اثقلنا عليه. لا بالعكس، واتمنى لك الصحه والعافيه ودوام ايضا التقدم، ونشوفك ان شاء الله في اعمال ان كانت مسرحيه، وتواجدك معنا طبعا بالاذاعه مثل ما يقولون نفسك الخشب بعد لا تقول سهام حسدتني. شكرا لله. عبد العزيز المسلم اتمنى لك ايضا ان شاء الله تحقق ما تصبو اليه، ومثل ما انا مره قريت لك تقول انا لازلت في بدايتي ولغه الارقام حلوه، وودي ايضا اني احاول كثر ما اقدر اقدم الكثير على اساس ان اصل الى العالميه. ان شاء الله باذن الله. كل الشكر والتقدير لثقه الناس فيني وتشجيعها لي، الاخوان المسؤولين في الدوله والصحافه المحليه لها اكبر دور في توصيل وجهه نظرنا للجمهور وتواصلها معنا، ولكم ولجميع اجهزه الاعلام. اشكر جميع زملائي واخواني اللي اشتغلوا معي وجمهوري الكريم اللي لولا تشجيع لي طيله السنين لما كنت استحق لقاء هذا اللقاء معكم. عبد العزيز ايش اللي وراك؟ ما يخاف المخرج اشر لنا انت اللقاء. مشكورين على حضوركم
ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، وشكرا لكل المشاهدين. شكرا لك عزيزي المشاهد، وايضا شكرا لضيوفنا، ونلتقي معك ان شاء الله وحلقه ثانيه من هذا البرنامج. مع السلامه.